السلام عليكم. اليوم باش نعملو كور جيومتري دون ليسباس وباش نعملو اكزرسيسات ان شاء الله في الفيديوهات الجايين. دونك ب لو بوين الاولاني ناخدو دو فيكتور u et v sont collinéaires. اش معناها u et v sont collinéaires؟ معناها ينجمو كيما نقولو بلغة لي دروات sont parallèles. اش معناها؟ مثلا كي ناخدو دو فيكتور هكا، مثلا هذا u وهذايا v اطول منه هكا، هذوما يتسميو كولينيير. نجم يكونوا دو ميم سونس ولا دو سونس كونترير، كيف يبداو على نفس الدروات. ناخدو الدروات دي، مثلا نجم ناخدو هذايا من هنا لهنا u وناخدو من هنا لهنا هذايا هو ال v. هذوما لي دو فيكتور u et v يتسماو كولينيير. بلغة أخرى معناتها نجم نصوروهم على نفس الدروات. وقال مثلا الفيكتور v اللي هو من هنا لهنا نجمو ترانزلاتيوه ونصوروه لهنا، دونك نجمو زوز نصوروهم على نفس الدروات. به u et v sont collinéaires. دونك شي معناتها كيفاش نجمو نعرفوهم كولينيير ولا؟ دونك لازم وحده تتكتب بون فونكسيون دو الاخرى. اش معناه؟ معناتها u égale à alpha fois v ou bien v égale à alpha fois vecteur alpha fois vecteur u. بالطبيعة alpha appartient à r. ب تو كي ناخدو u الكومبوزونت نتاعها x y z. بالطبيعة كل فيكتور في الاسباس عنده 3 كومبوزونت مش زوز برك. وناخدو فيكتور v الكومبوزونت نتاعو x prime y prime و z prime. Donc u et v sont collinéaires si et seulement si le déterminant x prime y prime égale le déterminant x prime z prime هو بيدو déterminant de y prime z prime كلهم ثلاثة égale 0. كان لقينا واحد فيهم ماهوش 0 دونك راهم ماهمش كولينيير. الديترمينون هذا كيفاش يتحسب؟ هو نعملو هذايا في هذايا x فوا y، مثلا نبداو بالأولاني x فوا y prime موان y فوا x prime. عشان الفورمول هنا عندنا a b c d هي a فوا d موان b فوا c. دونك قلنا كي نلقاوهم ثلاثة أصفار دونك هما راهم كولينيير. به نتعداو اللي بعده. ناخدو 3 فيكتور توا u v et w sont coplanaires. اش معناتها coplanaire؟ معناها ثلاثة ينجمو يتصوروا على نفس البلان، ثلاثة موجودين على نفس البلان. وإلا عند ديفينيسيون أخرى كل فيكتور من الفيكتور هذوما يتكتب en fonction de l'autre vecteur. يعني vecteur u égale à alpha v plus bêta w وإلا v est égal à alpha u plus bêta w وإلا w est égal à alpha v plus bêta ou alpha u plus bêta v. Bien sûr alpha ou bêta appartient à r. B donc il y a 3 vecteurs u هو x y z v هو x prime y prime z prime et w هو x seconde y seconde z seconde. كيفاش نحسبو ديترمينون تاع 3 فيكتور؟ نمشيو لي 3 فيكتور نكتبوهم هكايا. هذا الفيكتور u x y z، هذا فيكتور v وهذا فيكتور w.
باهي نمشيو نختارو سطر باش نمشيو عليه مثلا ناخذ هذويا الفوقانيه هذايا كيف ما نحب دونك مثلا تراخا باش نمشيو على السطر هذايا بلوس ديما الاولانيه بلوس واللي بعدها ديما موان اللي بعدها بلوس دونك شي تولي ناخذ دونك شنو نوليو ناخذ دونك اكس قدامها بلوس دونك تولي اكس نفسخو لو دو ليني يتعدى منها اكس اللي هي هذايا وهذايا شو يقعد لي y prime y seconde z prime z seconde نتعدى لي بعد y قدامها موان دونك موان y فوا نشطب لي دو ليني يتعدى من y تقعد لي x prime x seconde z prime z seconde ومن بعد z قدامها بلوس دونك بلوس z فوا نفسخو لي دو لين تعدى منها z هذه وهذه دونك تقعد لي x بريم ولا x بريم x سكوند y بريم y سكوند ومن بعد نحسبو كل واحدة من هذوما ديتيرمينون هذا وهذا وهذايا ومن بعد نضربو ونلقاو في الاخر ان غير ب u v et w sont coplanaires si seulement si le déterminant dans les trois vecteurs هذوما u v ou w égale à 0 donc نحسبوا le déterminant اللي كنا نوريو فيه تاو هذايا كي نحسبوا نلقاو في الاخر صفر donc les trois vecteurs هذوما sont coplanaires sinon كان مش صفر donc ne sont pas coplanaires نتعداو توا le produit scalaire ناخذ deux vecteurs u et v كي نعملو produit scalaire بيناتهم عندنا deux formules الفورمول الاولى تقول لنا ناخذ norme de u fois norme de v fois cosinus de l'angle entre u et v هذه هي الفورمول الاولانيه بطبيعه norme de u ناخذ مثلا u هي x y z norme de u هي racine carrée de x carré plus y carré plus z au carré ب عندنا فورمول اخرى نتاع البرودوي سكالير ناخذو u هي x y z وناخذو v هي x prime y prime z prime donc u scalaire v égale x prime plus y fois y prime plus z fois z prime mais نتعداو u et v sont orthogonaux je معناه orthogonaux نقولو بلغة les droites sont perpendiculaires donc u et v sont orthogonaux si seulement si le produit scalaire u et v égale à 0 هذا شفناها déjà عملناه donc يبدا عندنا le produit scalaire نتاعنا égale à 0 donc les deux vecteurs sont orthogonaux باهي نتعادلو اللي بعدو ناخذو un point A de coordonnées x0 y0 z0 وناخذو un plan P l'équation du plan P هي ax plus by plus cz plus d égale à 0 بالطبيعة لازم a b و c تريبلي هذا لازم يكون différent de 0 0 0 باش ينجم يكون بلان باهي كي نحبو نحسبو توا فورمول ناخذو distance entre le point A et le plan qui est égal l'autre عندنا racine A au carré plus B au carré plus C au carré il faut valeur absolue de AX0 plus BY0 plus CZ0 plus D donc هذه هي الفورمule la distance entre un point et un plan B عندنا propriété في le produit scalaire
U scalaire V هي بدها V scalaire U. Donc تبدأ عنا U scalaire V plus W est égal à U scalaire V plus U scalaire W. Ben, on a traduit le produit vectoriel. ناخذ كالعادة deux vecteurs u v u x y z و v x prime y prime z prime. باهي البرودوي فيكتوريال نرمزولو بالشابو هذا u فيكتوريال v كيفاش تحسب؟ هي نحسبو 3 ديتيرمينون. ديتيرمينون الاولاني هو شناهي؟ هو y prime z prime. دونك كاين شطبنا السطر الاولاني هذا يقعدوا الاربعه هذوما اللي بعدها شطبوا ثاني. دونك تقعد لي x بريم z بريم. اما لهنا نحطوا جوست ان سيني موان في الثانيه كهو في الاولى والثالثه لا. اللي بعدها x بريم y بريم. هذا هو برودوي فيكتوريال كيفاش يتحسب. باهي توا الولاد عندنا دي بروبريتي. Norme du U vectoriel V est égale à norme de U fois norme de V fois sinus de l'angle entre U et V. قل قال شنو هو U vectoriel V؟ ماه مثلا ناخذ هذا فيكتور U وناخذ هذايا هو فيكتور V. الفيكتور U vectoriel V باهي خلينا نعملو ريمارك ساعة. U scalaire V ديما يعطينا عدد appartient à R و U vectoriel V ديما يعطينا un vecteur ميعطيناش غيال. دونك كي ناخدو تو نحنا U vectoriel V يجينا un vecteur آخر يبدا بيربونديكولير عليهم الزوز والا كيما نقولوا يبداو اورتوغونال لي دو فيكتور. U هذايا هو U vectoriel V est un vecteur يبدا normal à U et normal à V. دونك نقولوا لهنا اللي U vectoriel V يكون normal à U. و U vectoriel V يكون normal à V. معناها هذا اش معناتها السامبول هذايا معناتها U vectoriel V et U sont orthogonaux كيف بالنسبة لهنايا. نتعداو اللي بعدها U vectoriel V égale à vecteur nul si seulement si U et V sont collinéaires. U vectoriel V est égal à moins V vectoriel U. نتعداو اللي بعدها يبدأ عنا un parallélogramme ABCD. ولا ABDC ويبدأ عنا هذا diagonale هو BC. Donc l'aire de ABDC الفورمule نتاعو هي norme vecteur AB vectoriel vecteur AC و l'aire نتاع ABC du triangle ABC هو norme de AB
vectoriel vecteur AC sur 2. نتعادل اللي بعدها. AB vectoriel AC scalaire AD est égal à déterminant de AB AC AD. وهذا الولاد اسمه produit mixte. شو معناتها produit mixte؟ يبدا فيه vectoriel ومن بعد فما scalaire. باهي نتعداو اللي بعده. ناخدو توا ان كوب. نحاول نصور كوب. A, B, C, D, A', B', C', D'. Le volume ta A, B, C, D, A', B', C', D' est égal valeur absolue de AB vectoriel AD scalaire A'. اللي هو بيدو valeur absolue de déterminant de AB AD A'. B. T'as le volume du tétraèdre AB DA'. نصوروه التتراèdre هذايا. Le volume تاعو هو 1/6 الفوليوم تاع ABCD A', B', C', D'. هو 1/6 le volume تاع ABCD A', B', C', D'. Donc 1/6 les deux formules هذوما. نتعادلو اللي بعدو. كي ناخدو توا une droite delta وناخدو un point A بعيد على الدروات. ناخدو I un point de delta et U un vecteur directeur de delta. ناخدو مثلا هذايا U وناخدو مثلا هذايا I. Donc, la distance entre le point A et la droite delta est égale norme du vecteur AI U sur module du vecteur U. خلينا نكتب les formules الأخرين. نكمل الكور إن شاء الله في فيديوهات أخرين. مع السلامة عليكم.